اهلا البنات، وش راكم؟ ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير. الزينات اليوم رجعت لداري. المهم هنا مع الصباح بكري نط نخدم شغلي، وتعرفوا الدار كي تكونوا بعاد عليها. Donc شربت هنا الماء دافي. شوفوا البنات، اليوم كامل كان فيه بين 535 حتى ل 540 سعرة فقط. هنا الصباح كما شفتوا الماء دافي، من بعد نشرب قهوة جوية 10 هكذاك 11، قهوة بلا سكر، يعني هادو فيهم صفر سعرات. الماء نشرب، يعني نحط قدامي اني نخدم شغلي ونشرب. الغدا نتاعي درت سلطة كما كنتو تشوفوا، شوية سلطة خضراء، حبه زروديه، شوية تاع طوماطيش. المهم هنا 30 سعره. درت 100 غرام تاع سكالوب شويتو، 165 سعره. المهم مجموع نتاع الغدا تاعي فيه 195 سعره فقط. الماء الدافي مع الصباح يساعد في تنظيف الجسم، تنشيط الايض قبل ما نبدا نهاري. بالنسبة للقهوة هكذا باش نفطن شوية. les escalopes بروتين خفيف يشبع ويحافظ bien sûr على العضل، والمشوي احسن من المقلي. والسلطة بلا ما نهضروا عليها، قد ما تكون يعني صحن كبير راهي ايضا سعرات اقل وفايده بزاف للجسم تاعنا، لشعرنا، للبشره. واهم حاجة راني نشيان بالعقل، يعني هكذا غدوه من غدوه كي نحبس الريجيمات تاوعي ما نعاودش reprendre هذاك الوزن. تمتم على بالكم لي شيانو تمتم، يعني يطيحوا 20 30 كيلو في الشهر ولا في شهر ونص، راهم رايحين ي reprendre الوزن بسرعة. وتاني يعني رايحين تصرى لهم بزاف ترهلات. كيما على بالكم الطياب المليح يطيب غير بعقله، حنا رانا نمشيو بهذيك السياسة الحمد لله. المهم هنا الغدا نتاعي كان جواه 1 1:30. كي كملت شغلي قلت لكم هاد الصحن كامل فيه 195. وحنا دا واش رانا حابين حاجة اللي تنفع الجسم تاعنا، نخسروا وزن بطريقة صحية. هنا مع العصر ديت حبه نتاع نكتارين غسلتها متوسطه فيها 60 سعره، وعلبة نتاع yaourt nature كيف كيف 60 سعره. انا خلطتهم، قطعت هذيك نكتارين، زدت لها هذيك علبة نتاع yaourt nature، وزدت لها زوج ملاعق صغيرة نتاع بذور الشيا. انا الملاعق تاعي بزاف صغار، donc واحد 10 غرامات 50 سعره في بذور الشيا. فيها بزاف بزاف فوائد البنات، من بعد ندير لكم فيديو عليها ولا حبيتو يعني على الفوائد تاعها. صراحة هاد الفيديوهات ما نحبش نطولهم لكم هكذا باش يعني البنات اللي حابين يديروا هاد الريجيمات يستفادوا. مجموع نتاع العصر 170 سعره فقط. وجبة خفيفة متوازنة فيها الياف، بروتين خفيف، احماض، والاوميغا من بذور الشيا. نعم الاوميغا، يعني بذور الشيا فيها الاوميغا، وباذن الله راح ندير لكم فيديو عليها وعلى الفوائد نتاعها. المهم هنا العشاء درت سلطة شوربة تاع خضار البنات، une soupe des légumes. واش درت فيها؟ درت فيها حبه بصل صغيرة، طماطم، قرعه، حبه قرعه يعني ماشي كبيرة، وحبه تاع زروديه. المهم بين القرعة والزروديه والبصل والطماطم درت لهم ربع ملعقة صغيرة تاع زيت الزيتون. انا ديت من هاد la soupe 5 ملاعق كبيرة، اعطات لي 70 سعره. هاد الصحن تاع la soupe 70 سعره. درت حبه بيض مغليه 70 سعره، حبيتها هكذا كبروتين parce que la soupe تاعي ما درتلهاش العدس الاحمر، ما درتلهاش n'importe protéine. المهم درتها غير بالخضر اللي قلتهم لكم. وديت زوج ملاعق نتاع سلطة تاع فلفل مشوية 30 سعره. مجموع نتاع العشاء نتاعي 170 سعره. المجموع كامل تاع النهار حوالي 535 حتى 540 سعره فقط. اذا الشوربة نتاعي دافيه وخفيفة، تمد احساس بالشبع بسعرات قليله، خاصة اذا كان معاها كما شفتوا يعني زدت معاها البيض والبروتين، يعني حبه بيض هو بروتين بسيط. نهار اليوم كان بسيط وخفيف، بديتو كيما شفتوا بما دافي بلا سكر، قهوة نتاعي كالعادة. الغدا كان سلطة مع سكالوب. 100 غرام تاع سكالوب مشوي، ومع العصر كيما شفتوا فاكهة، حبه نتاع ياغورت، حبه نتاع نكتارين عفوا، وعلبة نتاع yaourt nature، زوج ملاعق صغيرة نتاع بذور الشيا اللي بزاف مفيدة. والعشاء شوربة خفيفة، شوربة خضار خفيفة مع زوج ملاعق كيما شفتوا نتاع فلفل مشوي وحبه بيض. وصفات صحية واقتصادية، سعرات نتاعها بزاف قليله. كما قلنا اجمالي اليوم كامل 535 حتى ل 540 سعره فقط. وكالعادة السر ماشي في الحرمان، السر هو التوازن والتحكم في الكمية. نبقيكم كامل على خير حبيبات قلبي، دمتم في رعاية الله وحفظه. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.